Hello, j'espère que tout le monde va bien. Alors on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Ça sera une vidéo غتكون تشيت شات ميك اب. غادي نهضروا غادي نتحدثوا غنعاود لكم شنو الازاليات ديالي وشنو باغا نعاود لكم. اي en même temps غندير هاد لو ميك اب ديال لوتون. سي ان ميك اب اللي انسبيري من هاد لو ميك اب اللي غتشوفوا دابا. جي essayé de faire la même chose mais نخليكم تشوفوا واش وصلت للنتيجه ولا لا. واخا كتشوفوها مي مع لا فيديو غادي تفهموا علاش كنهضر. اي فوالا دونك شنو غنقول لكم. كتشوفوا بلي لو كادر الى ديفيرون باسكو جو نو سو بلو شي موا ا كينيترا. دابا وليت في طنجة، انا في بيتي في لا شومبر ديالي في طنجة. بدينا القرايه وداكشي. المهم هادشي كامل غادي نعاودو لكم او فور ا ميزور ديال لا فيديو ملي غتفرجوا فيها. اي فوالا دونك جيسبر كو لا فيديو تعجبكم اي جو فو ليس افيك لا سويت. اول حاجه غنديرها هي شعري، خاصو يتبدل، ما خاصوش يبقى لي بحال هكا. جو في فيغ دي بوكل دونك استعدوا معايا. 1 2 3 تلام. اول مره بعدا كان بوكليه بالبابيليس، ما كنبوكليش بليستر. دونك اول حاجه غنديروها هي اننا نجمعوا شعرنا باش نلقاو فين نخدمو. واحد الحاجه نقولها لكم، الا هادشي طلع مزيان غتشوفوا لا فيديو، الا ما طلعش مزيان ما شفتوني ما شفتكم. باسكو انا اون ميم طون كو فو راني غنكتشف شنو غندير، غنكتشف شنو هادشي. يلا دابا نقفضوا على يدينا نبداو على بركه الله. لا بروميير دي شوز هي الحجبان. ما غاديش نديرها قدامكم باسكو سا برون انورميمون دو طون. ترام المهم دابا كيبانوا لكم غلاضين باسكو راه العينين غيكونوا شارجي. دوكو الحجبان اللي درناهم خفافين ما غاديش يبانوا العينين شارجي. اول حاجه غادي نبدا بها هي اون كولور. لا ما كنبداش انا بالفاغا بوبيغات، فكرت كنبدا ديما ماسكارا صالير بيزار. مي انا شفاري ملي كندير الماسكارا كيطلعوا حتى لهنا، دوكو كيجلخوا ليا كاع داكشي اللي درت. دونك شنو كندير انا؟ كنبدا بماسكارا هي الاولى، عاد كندير لي فاغا بوبيغ، عاد كنرجع ندير الماسكارا باش ما يبقاش ديك البيوضه ديال لي فاغا بوبيغ الفوق. الماسكارا اللي كنستعمل هي هذه، كنت ديجا هضرت لكم عليها وبقى ديما نهضر لكم عليها حيت هي بوحدها اللي كنستعمل. نورمالمون هاد لا فيديو غتكون واحد تشيت شات ميك اب. علاش؟ باسكو قلت اي بغيت نهضر نتوما لا نهضر معكم تساحد نتوما اللي كاينين. شنو كنت باغا نقول لكم؟ صافي بريسك دابا تقريبا اون سومان باش ما درت حتى شي فيديو، ما حطيت حتى شي فيديو من مور ديك لا فيديو ديال لا كور اكري. ما عاودت حطيت والو. علاش؟ باسكو لا فيريتي ما نقول لكم جافي با اسي دو طون، ولا بدات القرايه وما عنديش الوقت ولا شي حاجه، باسكو غيكون كذوب. جي بوكو دو طون، جي بوكو دو طون ليبر، ممكن نصور فيه ونمونتي فيه ونحط فيه، ولكن tout simplement j'avais pas le mood. j'étais pas dans le mood de filmer une vidéo ولا نحطها ولا نمونتيها. جو سي با ملي جيت لطنجة تغيرت بحال الا شوفوا شنو درت، ماشي مشكل. بحال الا ولفت الاجواء في الرباط، وملي جيت لهنا ما لقيتش الاجواء اللي دابيتود كنلقاها في طنجة. ما لقيتش داك الخروج ديال دابيتود صحابي كيف ما كنكونوا. ما بقيناش كنتلاقاو بزاف باسكو فرقونا في القرايه. هما جيستون وحنا كوميرس. العام اللي فات كنا كنتلاقاو، هاد العام كامل كنا كنتلاقاو. ايوا حتى لهاد العام وفرقونا، مبقيناش كاع كنتلاقاو. دوكو بحال الا جو مو سو با انكور ادابتي افيك لا سيتوياسيون اكطويل في طنجة. ايوا وما عجبنيش الحال سا نو سيغ غيان انني نوض نفيلمي اون فيديو انا جالسه كنمثل كوم كوا جو في بيان اي كوم كوا باغا نصور لا فيديو الوغ كو انا او فون دو موا ما كنتش باغا نصور. اي دونك صافي ما صورتش. سي بور سا هادي لا سول ريزون. ان بليس دو سا لا فيريتي كنت باغا نصور لكم، ماشي كنت باغا، دابا كيفاش نشرح لكم. دابا انا كنت باغا نصور لكم لو فلوغ ديال جوغ لو روتور ا طنجة، فهمتي، ملي كنت جايه من قنيطره لطنجة. مي لو بروبليم سي كو ملي جيت ما لقيت ما يدار، دونك لقيت بلي الفلوغ ما فيه حتى شي حاجه، دونك جو لي سوبريمي باسكو ما عجبنيش. وشنو قلت مع راسي؟ قلت عرفتي شنو، تو نا با فيلمي لو فلوغ ديال لو روتور، فيلمي ان فلوغ ديال لا رونتري، ديال لو جور ديال لا رونتري، باسكو دابيتود لو جور ديال لا رونتري كيكون عندي فيها ما يدار. ايوا فوقت الصباح جو فوزي فيلمي لو جور ديال لا رونتري. من بعد بور موا راه غادي نخرج في العشيه ولا غندير شي حاجه بحال دابيتود مع صحابي. ايوا ما درت والو عاوتاني. دوكو شنو اللي بقى في الفلوغ؟
تبقى فيه غير الصباح، صباح الخير، هيلو صافا فوزالي بيان، انا غادي نلبس، وريتكم شنو لبست، مشيت للمدرسه وجيت، ما درت حتى شي حاجه في العشيه. انا نقول مع راسي سا نو سيغ غيان. شنو درت عاوتاني؟ فكرت انني ندير اون سيمين دو رونتري، ياك قلت او موان لا سيمين غتكون عامره، لا بروميير سيمين دو رونتري غنوريكم شنو درت فيها. اي ولا سيمين دو رونتري ما درت فيها والو. والحقيقه فيلميت غير جي فيلمي جوست لي 4 بروميير جور ديال لا رونتري، اي جاوني بلي ما درتش فيهم شي حاجه اللي نقدر نوريها لكم. مي جو سي با واش نحط لو فلوغ ولا لا. الحقيقه هو جو لي با انكور مونتي باش نشوف واش فيه شي حاجه، مي غير ديك نهار الاول، نهار الثاني، نهار الثالث، نهار الرابع، جو سي با ما لقيتش راسي درت شي حاجه. دونك dites-moi en commentaire ولا par message في انستغرام. pour les personnes اللي ما عارفينش انستغرام ديالي هو غنخليه لكم هنا. abonnez-vous si vous voulez، راه كنجاوب على كل شيء، اي واحد هضر معايا. دونك قلت لكم جو سي با واش نحطها ولا لا، زعما جو مونط لا لو فلوغ ونحطو كوم سا تشوفوا معايا لا بروميير لي بروميير 4 جور ديالي كي دازو، او لا سا نو سيغ ا ريان اي سا نو فوز انتريسو با اي ما نحطوش. دونك قولوا لي شنو ندير. اي وعد ملي جيت لقيت واحد الغبره في بيتي باسكو صا فوزي 6 موا ما دخلت ليش، وهادشي واخا الشرجم كان مسدود والباب كان مسدود كلشي كان مسدود، لقيت واحد الغبره انكرويابل. الا حطيت لو فلوغ ديال الا قلتوا لي حطيه راه غادي تسمعوا هاد الهضره حتى في لو فلوغ، حيت كنشكي عليكم حتى في داك لو فلوغ. الا ما حطيتوش راه غتسمعوها في هاد لا فيديو هادي، غتسمعوني كنتشكى عليكم باسكو جو سوي طومبي مالاد واحد لي 3 جور، ما كنتحركش من بلاصتي، ما كناكلش باسكو جو سوي ازماتيك. اي دوكو ملي جيت باش نجمع الدار، المهم الا شفتوني كنجلخ فوق عيني سي با غاف، هادشي كامل غيتمسح. هادشي اللي قلت لكم، ايماجيني دايره فيها بوبيغ وندير هادشي كامل. ايوا قلت لكم جو ديزي كو اخوتي، ما عقلتش فكروني. قلت لكم جيت لقيت الدار حالتها، اي ملي نضت كنجمع داكشي وانا ازماتيك دوكو مرضت. ودخلت معايا الغبره ديال الدنيا والدين، دابا راه مسحت هادشي اللي فوق عيني. دخلت معايا الغبره ديال الدنيا والدين في المهم شميت الغبره، شميت الغبره ديال الدار، زعما شي غبره اخرى تمشي تقطع هاد لابارتي بوحدها يسمي بنادم يفهمها بشكل. شميت الغبره اللي كانت عندي في البيت ديال الغبره ديال الدار، ايوا مرت. المهم بعدا نوريكم شنو خديت باسكو انا بغيت كنعاود لكم قصه حياتي ونسيت راسي. خديت لاباليت ديال تسدات عليا، خديت لاباغيت هاد لاباغيت خديتها ياكو، وخديت منها هاد لا كولور هادي، واخا هو برونزر مي كنديرو كوم كولور دو ترانزيسيون. دوكو كناخذوه بون بروس بحال هكا واسعه، كندوزو بحال هكا من الفوق. حنا نشوفوا هادشي فين يوصلنا. اون بليس دو سا انا راه قاريه مور هادشي اللي كندير لكم قاريه، دونك هاد الماكياج الا جا زعما با ترو شارجي اي جيسبر كو ما نديروش ترو شارجي غادي نمشي به المدرسه، سينون خاصني نمسح كلشي ونعاود. مي في سبيل لي فيديو سور يوتيوب نديرو اي حاجه. بقات بلاندي حتى لهاد العين تبقى تبلاندي. لو كادر حتى هو مبدل باسكو جو سوي بلو شي موا لوجيكمون، جو سوي ا طونجي زعما شي موا في قنيطره، مي جو سوي شي موا في طونجي. اي لا شامبر راه ديال اون شامبر ديتوديانت عاديه، ما فيهاش لا ديكو، ما فيهاش قوه داكشي زوين، فيها ان لي بيرو مرايه كنشوف شنو قدامي كنقول لكم شرجم بلاكار وغيدو. دونك داكشي تو سكي دو بلو بازيك في الحياه. مي الحمد لله ساكنه في ان كومبلكس زوين نقيقي. ابري ندوزو لشنو؟ ندوزو اون كولور بلو فونسي، سي ان مارون ولكن بلو فونسي ياكو. اتوندي ناخدو دابا نديرو شو اونتر دو مارون، سوا لو مارون اللي هنا ديال هاد لاباليت اللي كيبان لكم محفور، سوا هاد لو مارون هذا. مي جو كرو غناخد هذا. غادي ناخدو ان بانسو بحال هكا. المهم انا بحال شي مبتدئه كتهضر معاكم، دونك غير قبلوا عليا. ان بانسو بحال هكا رقيق، هذا ماشي بحال هذا، شفتوا هاي لا ديفيرونس. ناخذ لو مارون، ناخذ غير شويه باسكو هذا راه كيدير بزاف. ايوا وغنديرو هنا في القنيت
juste histoire de هنا يتغلق لينا كاع لي يوتيوبرز كيقول لك بلانديو ها انا كنبلاندي اي سي فري لا فيريتي زعما ملي كتبلاندي لا ماتير سا رون زعما بلو جولي الوغ كو ملي كتخلي داكشي غير محطوط بحال هكا ما عنده حتى معنى. ندير واحد شويه هنا بعدا نبلانديو بهاد الفلافي بروش مي كنبقاو غير هنا في لو كرو ما تمشيوش حتى لهنا غير هنا. وغنتبع ديك الفتاه شنو قالت في ديك لا فيديو باسكو هادشي اللي دارت نورمالمون واخا الحقيقه ما عنديش لي ميم كولور مي اون فا اسيي دو نديرو شي شويه بحال داكشي اللي دارت. ابخي شنو غنديرو غادي ناخدو اون كولور اللي غتكون غادا لو روج يا روج يا غادا لو روج ياك وغنحطوها هنا في الوسط. دونك بوغ سا شنو خاصنا ان بانسو اللي يكون بحال هكا ان بانسو بلان جو سي با واش كيبان لكم مزيان مي طراق غتجي بحال هكا طراق غادي ناخدو ان تو بتي بو اي غادي نحطوه هنا في الوسط. دونك ايوا هاد ان تو بتي بو راه ما بين والو فوالا كيبان لكم شويه لا ديفيرونس المهم سا ليغ بو. دونك هاد لا فيديو غادي نحطوها باسكو ميمكنش هاد الماكياج يضيع. ايوا شنو كنت باغا نعاود لكم عاوتاني كونسيرنون القرايه الحقيقه بدينا القرايه ماشي شي قرايه باسكو ماشي كاع لي بروف كيجيو مي اون غرو الحقيقه زعما حسيت براسي ابري هاد لا بيريود الحقيقه د كورونا لا سول شوز اللي جابت سي لونفي ديال انك تمشي للقرايه حيت ديك القرايه ا ديستانس لا فيريتي زعما كون قراونا القرايه ا ديستانس حتى هاد العام فريمون ما كنا غنستافدو حتى شي حاجه حيت في ديك لا بيريود ديال الكونفينمون ملي كانت القرايه ا ديستانس ما كناش كنقراو فهمتي ما قرايه ما حتى شي لعبه هذيك باسكو تو سامبلومون ديما لي بروبليم دو كونيكسيون ديما لي بروبليم دو ريزو. مره البروف يقول لك انا جاي غتجلس كتسناه ما كيعلمكش صبر نقول لكم ونكمل اون دو بلاندي باش ما تبقاش تبان هاد لا ديماركاسيون هنا ما بين هاد لا كولور وهاد لا كولور دوكو غندخلو هادي مع هادي. قلت لكم حتى لو بروف ملي ما كيجيش ماشي كيعلم ويقول لكم انا ما جايش ولا اون ريبورت هاد لو تروك هاد لا سيانس تاع دومان ولا شي حاجه حتى كيجيو فهمتي وما كيجيش. دي فوا كيكونوا دي كور انت ما كتكونش كاع في خبارك جو سي با كاين داك لو بروبليم دو كومونيكاسيون لا سيركولاسيون دو لانفورماسيون ماشي تلهيه دوكو ما عجبتنيش لا فيريتي زعما كون قالوا لنا بلي القرايه غادي تكون ا ديستانس ما كانش يعجبني الحال. اي ملي قالوا لنا بلي راه بريزونسيال الحقيقه سي بوكو ميو اون بلوس دو سا زعما دوبي توجور كنقولوا نعكزو نمشيو للمدرسه كون غير كانت القرايه ا ديستانس داك النظام في الصباح كيعكز وهذا مي زعما الحقيقه ملي جربناها راه سانا اوكان رابور فريمون سانا اوكان رابور. واخا كتقول مع راسك راه كنمشي للمدرسه وما كنقراش وكنبقى غير ساهي غناخذ ان بو دو مارون عاوتاني وغنديرو في الجناب باش يجي ان بو بلو زعما العين تجي ان بو بلو ان بتي بو بلو شارجي. قلت لكم واخا كتقول مع راسك زعما القرايه في المدرسه سا نو سيغ غيان داكشي اللي نقراو في المدرسه نقدروا نقراو في الدار زعما العكس ديال الفياق بكري وداكشي وتمشي للمدرسه وهذا ولكن راه سانا اوكان رابور. النهار اللي جربناها راه لاحظنا بلي ما استفدنا حتى شي حاجه باسكو تو سامبلومون كتفيق كتكون معول على ان لا سيونس مع 8 ونص انت 8 ونص عاد كتفيق كتبقى مخشي في فراشك وبدا ماما كيديك النعاس كيجي كاع النعاس دوكو فهمتي ما كتبقى لا قرايه لا والو حتى لي بروف ما كانوش كيعطيو الجهد كيف ما غيعطيوه هنايا. كاين دي بروف اللي ما هضروش معنا كاع بوندون كاع لو كونفينمون كامل توصلوا لي زيكزام عاد قال لك كاع عندكم لي زيكزام اخويا لي زيكزام فاش وانت ما قريتيناش. المهم ابري غادي ناخذ هاد الاورانج اللي كاين هنا وغنديرو هنايا في الجنيبات اون فا فوار سكو سا دون. لا ديفيرونس ما بين هاد الاورانج وهاد لو روج اللي كنت درت تبانش بزاف بحال سي اون سول كولور باسكو هي دارت واحد الاورانج فريمون اورانج باين انا ما عنديش داك الاورانج اللي عندها هي. عرفتي شنو غندير غادي نزيد هاد لو روز هذا كوم تتبان ان بو دو ديفيرونس. الحقيقه انا ما كنزعمش ندير بزاف ديال لي كولور في عيني لا بلوبار دو طون زعما ما كنديرش لي كولور مي دابا هادشي عجبني حبيتك اخويا. الوغ ابري شنو غنديرو غنشدو اون كولور ايريزي بحال هادي ياك وغنديروها هنا في القنيت باش شويه عينينا تضوى
انا بالي هاد المكياج غير انسبيري منها ولكن راه لا علاقه بها هي. هادشي اللي درت راه ما خرجش كاع نفس ليكولا. غادي ناخذ ان بانسو عاوتاني بحال هكا واحد اخر بلا ولكن واحد اخر، غادي ناخذ هاد لي كولور اللي درت الفوق هما اللي غنديرهم لتحت. والله لا عجبني هادشي ما يمكنش. اي لو بروبليم سي كيفاش كيبان لي انا اون فري ماشي كيفاش كيبان لكم نتوما في لا فيديو، احسن من داكشي اللي كيبان لكم. الوغ خديت لونتي سيرن كوم دابيتود، اصلا قرب يسالي اللي كنهضر لكم عليه، خاصني نشري واحد اخر. كندير ان تو بتي بو اي نورمالمون كاي يوتيوبرز دو بوتي سوا ديزون ملي كدير اون فيديو دو ميك اب خاصها دير لي زيتاب كاملين. انا نورمالمون شنو خاصني ندير لكم؟ خاصني نغطيو هاد لي طاش اللي عندنا هنا شي شويه اي تو، باسكو سي ان ميك اب لي زعما خصو يكون تري بيان طرافايي. ما غاديش نديرها غير عفيوني ديروا راسكم بحال راه درتها، باسكو جي با انفي دو ندير لونتيسير وينوضوا فيا الحبوب، باسكو صافي تري لونطون كو ما بقيتش كندير لونتيسير ولا اي حاجه لوجهي من غير فليسير، باش ما تنوضش فيا شي حبه ولا شي حاجه، بقاو فيا غير لي طاش ما بقاوش فيا الحبوب الحمد لله. تندير لكم شي نهار اون سكين كير روتين، باسكو فريمون هاد المره عالجت وجهي بلا زعما مور ديك لا فيديو د لا كوراكني. دابا دازت على لا كوراكني مده، دازت على شي راه غدا العام باش درت لا كوراكني. عاودوا ناضوا لي الحبوب، راه كنت وريت لكم في ديك لا فيديو باللي ناضوا فيا اكثر من في الاول قبل ما ندير لا كوراكني. دابا عالجتهم بدي برودوي اللي ما عندهم حتى شي علاقه مع لا كوراكني. ايوا جاطون غير لي طاش يمشيو كنبدا نوري لكم شنو درت. نتوما بيان سور غدير راسكم بحال اللي درت لونتيسير نتا في لي بارتي اللي فيهم لي بوطون اولا فون دو تان. بوغ لي بيرسون اللي كيستعملوا فون دو تان انا ما كنستعملوش، ابار الا كانت اون اوكازيون بحال دابا شي عرس ولا شي حاجه في العراسات وشفتوا واش كنستعملوا. دي فوا كنستعمل لونتيسير، جيم با داك لي في بلاطخ في الوجه. دابيتود عاوتاني ما كندير لا برونزور لا فاراجو لا حتى شي حاجه، ولكن دابا بوغ لا فيديو جي فيغ لي فور ماشي عاوتاني نعيقوا عليكم. لا ديروا راسكم بحال شفتوا لونتيسير، ديروا راسكم بحال شفتوا البرونزور، ديروا راسكم بحال شفتوا الفاراجو حشومه. دونك انا ناخذ هاد لا باليت بيان سور، ناخذ هاد البرونزور وفي الفاراجو كنخلط هاد الجوج كوم سا كيجي ان ايفي ان بتي بو هايلايت اي ان ايفي ان بتي بو روزي. ما كنبغيش ديك لا ديماركاسيون ما بين ها الهايلايت ها هو وها الفاراجو بوحدو، كنبغيهم يكونوا مخلطين. اللي كيعجبني في هاد البرونزور سي كو ما باينش. بوغ لي بيرسون اللي كيديروا لي فون دو تان وداكشي ما غيصلح لكمش، ما تصلح لكمش هاد لا ريفيرونس، غير خصكم اون ريفيرونس ان بو بلو فونسي باسكو هذا راه ما كيبانش. مي بور لي بيرسون اللي كيبغيو داك لي في غير ديال ان تو بتي بو برونزي ولا هذا غيصلح ليكم، اللي كيبغيو داكشي ناتوريل. شنو هي لا ريفيرونس ما عرفتش باسكو تمحات. انا بالي هاد المكياج غادي نخليه باسكو ما يمكنش يضيع. اويلي عيني جاو زوينين. من بعد شنو قلت لكم كنديرو لو فار اجو. دونك غناخذ هاد الجوج قلت لكم كنجي في الوسط طق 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 كنخلطهم بيان سور بوغ ليكسي تحيد. اي واو شحال ما قصش وجهي بالمكياج. فوالا طق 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 ان بتي بو في النيف. جيم بيان داك ليفي اللي كيكون شويه محمره. فوالا ايوا جيو تشوفوا النور ديال قبيله كي كانت والنور ديال دابا كيولع عباد الله. شنو هذا التغيير؟ ولكن كيقول لك المكياج زعما كيبين غير الزوين غير كيزيد يبين لك الزين ديالك. دونك راه كاين واحد الزين غير هو مخبي، دابا غير كنزيدو نبينوه صافي ما كنكذبوا على راسنا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. دابا غندوز نورمالمون كنت باغي نديرو ولكن دابا راه ما مطياش وما عنديش طايخي فو كو انا درت عيني ان بو شارجي دوكو خاص الفم ما يكونش شارجي بزاف. دونك غادي نتقاتلو على هذا نديرو شويه غندير فوقو ان غلوس اللي يكون ما باينش بزاف. دابا غنديرو ان غلوس هذا شريته ب 10 درهم من الماكياج زعما لا غلا مسكين كيعطي ان تو بتي بو واحد لا كولور روز. اي فوالا لو لوك فينال حنا سالينا كي جاكم. اون بلوس دو سا هاد لي كولور اللي درت في وجهي جاو مع زعما في عيني جاو مع لو بول اللي لابسه. دونك فوالا جيسبر كو لا فيديو تكون عجبتكم. الا عجبتكم لا فيديو بيان سور n'hésitez pas à vous abonner, partager avec vos amis, commenter, je sais pas ديروا لي بغيتو بلا فيديو نشروها ديروا ليها اللي بغيتو ça m'arrange انا اصلا. دونك ان شاء الله نتلاقاو في une nouvelle vidéo. à la prochaine.